خبرتكم بفيديو قبل انه الموعد عند private doctor بمالطا كنت عم بقلكم انه بكلف كتير، فالصبية حاطة انه ما كتير بكلف، هذا هو المبلغ اللي بيندفع بكل اوروبا. فالشي بدي اقوله انه اول شي اذا لا شكلك عم تقرصه لحتى يحكي. شي بدي اقوله انه هيدا الموضوع نسبة، مش كل العالم تشوف 100 يورو رخيصة او غالية. انا قلت انه minimum 100 يورو، يعني هي مش 100 يورو، اكثر من 100 يورو. نصير باخر مراحل بالحبل بيكون عنا مواعيد اكثر من مرة بالشهر، فممكن يصير المبلغ كبير الفرق. هلا انتو قولوا لي 100 يورو لموعد عند حكيمة نسائية غالي او رخيص؟ حطوا لي بال comments. اذا عبالكم تعرفوا بعد اشي عن مالطا اعملوا لي follow. وهول كمان على الفرن.